أهلا بكم. إيلي كوهين اتولد إيلي كوهين 26 ديسمبر 1924 واسمه إلياهو ابن شاول كوهين. اتولد في الإسكندرية لأسرة هاجرت من حلب إلى مصر عام 1907. التحق إيلي كوهين بالمدارس الدينية اليهودية، ثم درس في كلية الهندسة جامعة القاهرة، لكن لم يكمل تعليمه، وأجاد اللغة العبرية والعربية والفرنسية بطلاقة. هاجرت أسرته إلى إسرائيل عام 1949 الأبوين وثلاث أشقاء لإيلي كوهين، وبقى إيلي كوهين في القاهرة لاستكمال الدراسة. عام 1952 أقامت المخابرات الإسرائيلية بمساعدة إبراهام دار، وهو أحد كبار الجواسيس الإسرائيليين الذي وصل مصر تحت اسم جون دارلين خلايا سرية للتجسس في مصر، وكان من أهدافها مساعدة اليهود على الهجرة إلى إسرائيل. الخلية الأولى كانت في القاهرة بقيادة موشي مرزوق، والخلية الثانية بالإسكندرية بقيادة سامي عزار. وكانت من مهمة الخلايا أيضا القيام ببعض التفجيرات في المنشآت الأمريكية والبريطانية بهدف إفساد العلاقة بينهما وبين مصر. لكن عام 1954 تم القبض على أفراد الشبكة في فضيحة كبرى بسبب فشلها في تنفيذ المخطط، عرفت حينها بفضيحة لافون، وسميت لافون نسبة إلى وزير الدفاع الإسرائيلي بنحاس لافون الذي أعطى الأوامر بتنفيذ التفجيرات الفاشلة. فتم استدعاء إيلي كوهين للتحقيق، لكن تم الإفراج عنه بعد 4 ساعات، وتم إعدام كل من موشي مرزوق وسامي عزار في 31 يناير 1955، وحكم على باقي الشبكة بأحكام مختلفة. وفي عام 1956 تم القبض على مجموعة من اليهود من بينهم إيلي كوهين، وتم نفيهم إلى إيطاليا، ومن إيطاليا التحق إيلي كوهين بأسرته في إسرائيل. وبعد فترة من وجوده في إسرائيل تزوج من نادية مجلد يهودية عراقية، فصدرت الأوامر من رئيس الوزراء بن جوريون بتجنيد جاسوس خاص يعمل في دمشق، ووقع اختيار المخابرات الإسرائيلية على إيلي كوهين ليصبح جاسوسا إسرائيليا في دمشق، وتم تدريبه بشكل متطور واجتاز كل الاختبارات بنجاح كبير. ورتبت له المخابرات الإسرائيلية أوراق ثبوتية بشخصية جديدة، وتم تسليمه هوية باسم كامل أمين ثابت، مسلم من مواليد بيروت لعائلة سورية هاجرت إلى الإسكندرية. وبدأ إيلي كوهين في تعلم الصلاة وحفظ القرآن والعادات العربية والإسلامية. ولكي تكتمل الشخصية المزيفة تم سفر الأسرة إلى الأرجنتين، وعمل في التجارة مع عمه، وأصبح رجل أعمال ثري جدا. واكتسب إيلي كوهين وضعا متميزا لدى الجالية العربية في الأرجنتين والبرازيل باعتباره رجل أعمال سوري ناجح ووطني يحب سوريا من كل قلبه. وكون إيلي كوهين شبكة علاقات برجال الدبلوماسية السورية في كل من الأرجنتين والبرازيل. ثم جاء الضوء الأخضر لإيلي كوهين بالسفر وبدء نشاط التجسسي من دمشق عام 1962 مزودا بالآلات الدقيقة والحديثة للتجسس، ليبدأ عمله من هناك، ومحملا بمجموعة من التوصيات الرسمية والغير رسمية على أنه رجل أعمال سوري وطني محب لسوريا يريد إنهاء وتصفية أعماله في الأرجنتين ونقلها إلى سوريا. استقر إيلي كوهين في دمشق، وبدأ بإنشاء شبكة علاقات بأكبر قيادات في الدولة السورية وحزب البعث العربي الاشتراكي وضباط الجيش والتجار، وكان يستطيع أن يزور ضباط الجيش في مقر عملهم، ويستطيع أن يتحدث معهم عن أي شيء يتعلق بالأمور العسكرية وصفقات السلاح والتدريبات. وعلى مدار 3 سنوات استطاع إيلي كوهين أن يرسل للمخابرات الإسرائيلية معلومات في منتهى الخطورة، واستطاع أن يدخل بفضل علاقاته بدوائر الحكم في سوريا إلى التحصينات الدفاعية بهضبة الجولان. كما زود إيلي كوهين المخابرات الإسرائيلية بمعلومات عن الخطط الدفاعية السورية في منطقة القنيطرة والتسليح السوري من دبابات وطائرات روسية وغيرها. وفي 24 يناير 1965 تم القبض على إيلي كوهين. وهناك أكثر من رواية عن كيفية اكتشاف أمره والقبض عليه. الرواية الأولى أنه تم اكتشاف أمره عندما كانت تمر أمام منزله سيارة رصد الاتصالات الخارجية تابعة للأمن السوري، فاستقبلت السيارة رسالة مورس صادرة من المبنى الذي يسكن فيه إيلي كوهين، فحوصر المبنى وتم التحقيق مع كل السكان حتى توصل الأمن إلى الشقة التي صدرت منها الإشارة، وكانت شقة إيلي كوهين، فتم القبض عليه. الرواية الثانية أنه من اكتشف أمره هو محمد وداد بشير، وهو المسؤول عن الإشارة في الجيش العربي السوري، فمن المتعارف عليه أن السفارات تبث إشارات وفق ترددات محددة، فاكتشف محمد وداد بشير وجود إشارات غير متعارف عليها، فداهم بعض السفارات بعد الحصول على تصريح بذلك، وتم تحديد المكان الذي تخرج منه الإشارة، وكانت شقة بجوار السفارات، وتم القبض على إيلي كوهين.
وهناك رواية ثالثة أن إيلي كوهين كان يسكن بجوار السفارة الهندية، وأن العاملين بالسفارة الهندية رصدوا إشارات لاسلكية تتسبب في التشويش على إشارة السفارة الهندية، فتم إبلاغ الجهات المختصة، وبعد التأكد من وجود الإشارات تم محاصرة المبنى وتم مراقبة المبنى لفترة، وبعدها تم القبض على إيلي كوهين. وهناك روايات مصرية. الرواية المصرية الأولى تؤكد أن أثناء زيارة إيلي كوهين لهضبة الجولان تم أخذ مجموعة من الصور التذكارية له مع ضباط الجيش، وبسبب التنسيق بين المخابرات المصرية والمخابرات السورية تم عرض الصور على المخابرات المصرية التي تعرفت عليه على الفور، لأنه كان متهم في مصر في عمليات التفجير قبل نفيه لإيطاليا. الرواية المصرية الثانية أن الجاسوس المصري رفعت الجمال أو ما يعرف باسم رأفت الهجان شاهد إيلي كوهين في إسرائيل في إحدى السهرات العائلية، وكان في السهرة مجموعة من رجال المخابرات الإسرائيلية وقدموا له إيلي كوهين على أنه رجل أعمال يهودي أمريكي. لكن بعد فترة كان رفعت الجمال في زيارة لصديقة عربية يهودية في إسرائيل، فشاهد صورة رجل مع امرأة، فسألها من هذا الرجل؟ فقالت له إنه زوج أختي نادية، وهو باحث في وزارة الدفاع الإسرائيلية ويعمل في الخارج. فاحتفظ رفعت الجمال بالمعلومة، وفي أكتوبر 1964 سافر رفعت الجمال إلى إيطاليا بسبب الاتفاق على رحلات سياحية لشركة السياحة التي يمتلكها، فوجد بعض المجلات والجرائد ووجد صورة لإيلي كوهين، وتحت الصورة مكتوب الفريق أول علي عامر والوفد المرافق له من ضباط الجيش والقيادي في حزب البعث كامل أمين ثابت. فتذكر رفعت الجمال الصورة التي شاهدها في منزل صديقته اليهودية، وأبلغ المعلومة للمخابرات المصرية، فطارت المخابرات المصرية شرقا وغربا للتأكد من المعلومة، ثم أبلغت الجانب السوري، فتم القبض على إيلي كوهين. بعد القبض على إيلي كوهين تم نقله إلى قاعدة اللواء 70 لواء المدرعات، واستمرت التحقيقات معه 4 أسابيع كاملة على يد مجموعة من أكفأ المحققين عن كيفية تجنيده والمسؤولين عنه وكيفية عمله داخل دمشق. هل كان يعمل من خلال شبكة للتجسس أم يعمل منفردا؟ وهل لديه معلومات عن جواسيس آخرين في دمشق أو أي من الدول العربية الأخرى؟ وأجاب إيلي كوهين عن كل الأسئلة بالتفصيل. وحاولت إسرائيل الضغط بكل الوسائل الممكنة والغير ممكنة عن طريق الأطراف الدولية والمنظمات الغربية في الإفراج عن إيلي كوهين أو إجراء محاكمة جديدة لإيلي كوهين داخل الولايات المتحدة الأمريكية. وحاولت إسرائيل أن تلعب بالورقة الأخيرة، وهي تبادل 14 أسير سوري فلسطيني تم القبض عليهم بتهمة التجسس، وأن لديها معلومات عن تجهيز انقلاب عسكري ضد الرئيس أمين حافظ الرئيس السوري في تلك الفترة، وأنها على أتم الاستعداد أن تقدم المعلومات مقابل الإفراج عن إيلي كوهين. لكن صلاح جديد رفض الطرح الإسرائيلي. صلاح جديد هو قائد عسكري سوري وقيادي بارز في حزب البعث العربي الاشتراكي، وكان يعتبر في تلك الفترة الرئيس الفعلي لسوريا. وكذلك تمسك اللواء أحمد سويداني بعدم الموافقة على الطرح الإسرائيلي. أحمد سويداني هو أحد القادة العسكريين وشغل منصب رئيس الأركان في الجيش العربي السوري. وبعد انتهاء المحاكمة صدر القرار بإعدام إيلي كوهين، وفي 17 مايو 1965 وقع الرئيس أمين حافظ الرئيس السوري قرار المحكمة بإعدام إيلي كوهين. وكان صلاح جديد هو الذي فرض على الرئيس أمين حافظ وضع نهاية للقضية بسبب الضغوط التي وقعت على سوريا من الداخل والخارج من أجل الإفراج عن إيلي كوهين. وتم نقل إيلي كوهين إلى سجن المزة بدمشق، وفي منتصف الليل انتشرت الإشاعات عن تنفيذ الإعدام، وبالفعل حصر الجيش ساحة المرجع بدمشق وأغلق الشوارع المؤدية للساحة، وأقام الجيش داخل الساحة مشنقة وحولها حراسة مشددة، وتم تسليط كشافات إضاءة موجهة لخدمة الصحفيين. وفي 18 مايو 1965 أذاع الراديو السوري نبأ رسميا يفيد أن إيلي كوهين سيعدم قريبا، ووجه المذيع دعوة إلى الأهالي لمشاهدة الإعدام. وتم إحضار إيلي كوهين إلى الساحة مقيد اليدين يرتجف، وتم تنفيذ حكم الإعدام. شكرا لكم.